نهار مشات لي اكثر من 10 مليون في الديوانه، اي كما سمعتيني، بسبب واحد الغلط اللي بسيط، اللي متاكد بان اي واحد اللي كاين تماك في الشينوا، اللي جاي من المغرب للشينوا باغي importer السلعة نتاعو، متاكد غادي يطيح في هذا الغلط اللي déjà طحت فيه، واللي هو انا كنت déjà importيت واحد le produit X déjà كنت قديته هنا في الشينوا ب 10 دراهم، اي ب 10 دراهم كنت قديته، وكنت خرج لي المصنع بلا وشحال الثمن تقام عليا. وكنت ناوي انا بالحساب نتاعي، ال calculation اللي كنت نضرب على الحساب انا نتاعي، بلي هو غادي يحسبوا لي مثلا ياخذوا لي 50%، 30% TVA، لا، 30% ديوانه و20% TVA، يعني 50%، يعني ياخذ على ال produit 5 دراهم، ياك؟ وانا كنت déjà ضرب الحساب شحال خصني نبيعو، ياك؟ déjà كنت ضرب الحساب شحال خصني نبيعو. ايوا سيدي صافي، من تصيفط السلعه، خلصت السلعة كامله، خلصت الطريق، خلصت كلشي، من وصلت للديوان شنو قالوا لي؟ قالوا لي: معلم، هذا ال produit اللي صيفطتي انت من الشينوا راه ماشي ب 10 دراهم، كيقول لي راك خديتيه ب 100 درهم، يعني على كل produit غادي نخلص عليه 50 درهم اللي بغيت نخرجه. يعني غلط لي كبير، really غلط كبير مني انايا، صراحة مني انايا. الدرس تعلمت منه وخصك انت تطيح فيه. قبل ما تصيفط انت السلعة نتاعك اللي باغي تصيفطها، ولا قبل ما دير ال production ولا اي حاجه، هي سير دبر على شي transitaire اللي مزيان يقول لك هذا le produit هذا شحال la valeur ديالو تما كيف الديوانه. هذه مهمة بزاف. هادشي اللي كنقول لك انا تجربه، ما بغيتكش تطيح انت في هذا الغلط هذا، حيت راه مشيت لي زبالة ديال الفلوس. noter عندك هاد اللعيبه: قبل ما ت importer قلب على شي transitaire اللي مزيان، هو قبل ما ت importer السلعة يقول لك هاد la valeur ديال شحال في المغرب، باش تعرف شحال تقام عليك في الديوان. وهذه مهمة بزاف، وتحياتي.